يا هلا ويا مرحبا فيكم. أنا نور شام من قناة ويها بي ان اس. رجعت لكم بفيديو جديد. بهذا الفيديو رح اقضي يوم معكم. رحنا على المول، جبنا هدايا للاجانب ورحنا عطيناهم اياهم وهن كمان هدونا، فرح فرجيكم شو جبنا وهن كمان شو عطونا. فان شاء الله يعجبكم الفيديو وتستمتعوا معي. بصراحه انا كتير حبيت الفيديو، عن جد يومها كان يوم هيك بجنن وكتير هيك عملنا شغلات، فانا بحب هيك الايام اللي بتكون هيك مثل هيك يعني. فتصوير القهوة والمارشميلو هيك من بعد بيوم بصراحة، بس ما كنت أعرف ضيف يعني شو ضيف بأول الفيديو، فحبيت ضيف هالشغلات يعني. وبس والله خلونا نبدأ. فقبل بيوم كانت حالة الطقس إنه بدها تشتي يعني أو بدها تلج يعني، كانت من تقريبا 80%، بس ما تلجت، بس كانت مطر من المساء تقريبا للصبح للساعة 1 لهيك خفت شوي. فنحنا فقنا تقريبا عشان الساعة 9 لبسنا وبعدين رحنا على المول. كنا بصراحة صرنا زمان ما رايحين على هذا المول، فعن جد كان منزل كتير شغلات، وفي كمان حتى منزل لبس يعني جديد، وحتى تصاميم للشوكولا يعني كل سنة هنا بيعملوا شي جديد يعني للكريسماس. فعن جد كتير حبيت الأشكال وهيك. فكمان من هدول حاطين شجرات الصغار، فكمان صورت لكم اياهم وصورت لكم قسم الشوكولا. نحن كل سنه بنجيب لهم مثل بوكس وبقلبه شغلات، هلا فرجيكم اياهم. عن جد انا كثير بحب هاي الهديه يعني، بحسها هيك يعني ظريفه ولطيفه، فكتير حبيتها. وبس خلصنا وجبنا كل الاغراض وحاسبنا، رحنا انا واختي يعني وماما. انا بحب اطلع انا واختي وماما، لان ماما واختي بيقعدوا قدام وانا بقعد ورا، وانا بحب قعدة ورا يعني. فعن جد كتير روقت يعني بس اطلع مع ماما واختي. فرحنا على هذا المول اللي انا بحبه كمان. جبنا اخر شغلات اللي هن الكروت والاكياس مشان نحطهم بقلبهم ويكون كل شيء جاهز وقت نروح نودي لهم اياهم. فجبناهم ورجعنا على البيت. فنحن بنديهم بالكريسماس وهن بيهدونا حتى باعيادنا يعني، بعيد الاضحى وبعيد الفطر، وحتى يعني على الكريسماس كمان بيهدونا هيك هديه كمان. فعن جد انا كتير بحب الفكره انه هيك بيهدونا ونهديهم يعني حلوه. فهدول البوكسات يعني اللي جبناهم هن 3 عيال، كل عيله بنجيب لها هيك مثل بوكس فيه شغلات شوكولا، بسكوت، ماج قهوة يعني، هو كل واحد هو وحظه. والكروت عن جد كانوا يومها كتير حلوين، اخترنا لهم 3. أنا كتير بحب الكروت، هون تصميمهم عن جد كل سنة بيصمموا هيك شغلات جديدة وأفكار جديدة، فعن جد كتير حلوين وكيوت. فرحنا عند أول عيلة خلتنا نفوت يعني، لبسنا كمامات تقريبا قعدنا عندها شي ربع ساعة. فحبيت صور لكم الشجرة اللي كانت مزينتها والشغلات الثانية يعني، وهيك والله. فهي كل سنة بتهدينا كمان نفس الهدية، هو بيكون هيك مثل بوكس كبير وبتكون حاطنا على البيت بشار بقلبه يعني 3 أشكال، هفرجيكم إياهم. ومثل كوكيز هي بتكون ساويتهم هدول مثل بأول الفيديو يعني، عن جد كتير طيبين. وبراونيز كمان، وهيك بشي بقلبه جوز هند ومبربة شوكولا هيك. وكيسين هي مشتريتهم يعني بشوكولا وفستق يعني وجوز وهيك. وآخر شي بتكون حاطنا فواكه، هالسنة حاطنا كرمتينا، هديك السنة حاطنا كانت بردقان، وهي البوشار. العيلة الثانية هي أو المرة الثانية يعني بتهدينا مثل صابونة، وحاطنا هالسنة تاتش، هديك السنة صابونة وبخور. وآخر وحدة عطنا جيفت كارد بنصرفه من مول هون يعني. فعن جد أنا كتير بحب الأفكار والهدايا، إنه كل سنة نفس الشي يعني، فبتعرفوا إنه شو جايكم. وحبيت انهي الفيديو بالبروكلي. كنا يومها جايبين كيس كبير يعني، فقسمته بالنص يعني، وحطيت اول شي بشاط، اول شي نقعته بالمي وبالملح، وبعدين غسلته تمام، وبعدين حطيت عليه ملح وفلفل وكاتشب مايونيز، بهارات سجق، واخر شي زيت، وخلطتهم هيك تمام. وبعدين حطيت على الوجه جبنه وحطيته بالفرن تقريبا لمده نص ساعه بدرجه 350. وعن جد طلع طعمه كتير كتير طيب وعن جد مفيد. انا بصراحه قبل ما كنت احبه، بس هلا يعني بالشوي عن جد كتير بيكون طيب. وهلا عم تابع مسلسل تركي لان اجازه وما اجازه، وكمان انتم ان شاء الله تكونوا اجازتوا يعني، فبتمنى لكم عطله لطيفه وظريفه. وديروا بالكم على حالكم، وبحبكم خيرات الله، وبشوفكم بالفيديو الجاي. وبس والله، سلام.